فهيئي مقاما ليولد الإله فيه. الله من التيمن يأتي ومن جبل ظليل مضغل. اليوم قد تميمت أطوال الأنبياء إذ ولد المسيح من عذراء نقية وطاهرة في بيت الله. يا رب سمعت سماعك ففزعت، وتأملت أعمالك فجزعت. رتل آية داود ترتيلا نبويا طالبا للكنارة، لأنه من صلب قد ولدت أم الإله. اجلس عن يميني فأجعل أعداءك موطئا لقدميك. مدينة بيت لحم هيئي للخالق مغارة ومذود، لأنه يوافي إليك الخالق المولود. من البطن قبل كوكب الصبح ولدتك، حلف الرب لداود فلن يندم. يا بيت لحم افرحي لأنه قد جاء منقذك والراعي، فلست بصغيرة في رؤسائي هو ذا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين آمين. يوافي اليوم المسيح ليسحق الشريرة ويسحق